السلام عليكم ورحمة الله إخوان، تبارك الله عليكم. الفيديو اليوم إن شاء الله هو الفيديو رقم 3 بالنسبة للمبتدئين في مجال أجهزة الإنذار. اليوم غادي نتكلموا على لي بارتيسيون. كان هناك بعض الأسئلة السابقة وسمحوا لي على هذه العطلة، راك تعرفوا مع الظروف ديال العمل وهذا، غتسمحوا لينا. كان هناك أنا كنقرا دائما لي كومونت. إذا قلنا لي بارتيسيون، شنو هما لي بارتيسيون في سيستيم دالارم؟ وهو قضية سهلة، بحال اللي كتجعل واحد لو سيستيم دالارم تقسمو بعض بضعه سو سيستيم. يعني واحد سيستيم دالارم تقدر تقسمو ثلاثه ديال لو سو سيستيم، كل سو سيستيم انديبوندون على اخر. بوضوح اكثر، يعني نقدروا نبارطاجيو هاد لو سيستيم دالارم مثلا اللي فيه ثلاثه دي بارتيسيون، ونقدروا نشاركوه مع ثلاثه ديال، نقولوا حنايا مثلا ثلاثه ديال المحلات. كل محل عنده جوج ديتيكتور كونتاكت ماغنيتيك مثلا، كي ارمي وليزارمي بارتيسيون ديالو، بغض النظر على لي بارتيسيون اخرين. اولا مثلا في السكنه، مثلا في شي فيلا تقدر تارمي تقدر تارمي بارتيسيون مثلا اللي غتعملها على برا، بحال لي بارير، لي بارير انفراروجه ولا لي ديتيكتور اكستيريور، وتخلي لا زون اللي عندك الداخل. مثلا اذا كان عندك لي ديتيكتور موفمون الداخل، تخليهم ديزاكتيفي بالليل. مثلا تارمي غير لا بارتيسيون مثلا والانسان ملي يكون خارج ولا مسافر ولا هذا، اي ارمي لي بارتيسيون كاملين، ارميهم توتال. اذا نشوفوا هذا الشيء هذا بالديتاي. اولا هذا العدد ديال لي بارتيسيون اللي يمكننا نقسموا هذا لو سيستيم دالارم، سا ديبون ديال النوع ديال السونترال اللي عندنا. مثلا ليكليبس 8 فيها واحد بارتيسيون، يعني غتارمي ديزارمي لي زون عندك كاملين دقه واحده. ليكليبس 8 بلس فيها ثلاثه لي بارتيسيون، ثلاثه. اكليبس 8 بلس فيها ثلاثه لي بارتيسيون. اكليبس 16 حتى هي فيها ثلاثه دي بارتيسيون. اكليبس 32، اكليبس 32 فيها 8 ديال لي بارتيسيون. والاكليبس 99 فيها 16 ديال لي بارتيسيون. اذا حنا الديمونستراسيون غنعملوها على الاكليبس 8 بلس فيها 3 ديال لي بارتيسيون، هي هذه. اذا السونترال ها هي شاعله. انا مراكوردي غير الكلافي واحد 3 ديال الجامبر هنايا بلا ديتيكتور موفمون، غير باش نسامبليفي لي شوز. ها هما عندي هنايا لا زون 1، لا زون 2 ولا زون 3. هنا خدمت غير بكونتاكت كونتاكت سيك. اذا كنصح المبتدئين دائما يخدموا بكونتاكت سيك. كما كتلاحظوا هنا واخا عندي مسجولين هنا كيعطيني لا زون 1 اوفير 2 اوفير 3 اوفير. اذا كنمشي تيب دو كونيكسيون كنرجعوا 1، كندخل مني انستالاتور وكنمشي لي زونطري وكنمشي كونيكسيون تيب اللي كتعني كونتاكت سيك. اوكي صافي وكنخرج. انا في هاد ليكزومبل غادي نقسم هاد لا سونترال على 3 ديال بارتيسيون. غادي نسامبليفي لي شوز، غنعمل زون 1 في بارتيسيون 1، زون 2 في بارتيسيون 2، وزون 3 في بارتيسيون 3. نقدر ناخذ بارتيسيون 1 نعمل فيها اكثر من ديتيكتور ولا كونتاكت ماغنيتيك ولا المهم شي موديل. يعني نقدر نعمل فيها 3 ولا 4 لي موديل اللي بغيت انا، على حسب اللي طلب الزبون. اذا نمشي بارامتراج، نمشي ندخل كود انستالاتور ونمشي لي زون اونطري. زون 1 نمشي نتيب مثلا انستونطاني باش ما يبقاش ديك لو طون ديال الروتار. تيب ونمشيو للبارتيسيون. هاد لا زون هادي 1 اللي شفنا، لا زون 1 كتجي بار ديفا حتى واحد لا زون نقدروا ناتاشيوها من بارتيسيون 1 و بارتيسيون 2. مثلا بارتيسيون 2 كتجي ماشي ماتاشيه، اذا بارتيسيون 1 لا زون 1 غنخليوها اتاشي بارتيسيون 1 هي هادي. غادي نمشيو دابا لا زون 2 وغادي ناتاشيوها بارتيسيون 2. هادي بارتيسيون 1 غادي نعملو لها 0 ونمشيو بارتيسيون 2 نعملو لها 1. كذلك غادي نمشيو لا زون 3. اوكي بارتيسيون غادي نردوها 0، نمشيو بارتيسيون 3 ونعملو لها 1 ونخرجو. دابا هنا شنو عملنا؟ هاد لا زون هادي اتاشي لا بارتيسيون 1، الثانيه لا بارتيسيون 2، والثالثه لا بارتيسيون 2. نقدر نزيد اي ديتيكتور في اي بارتيسيون اللي بغيت، يعني نقدر نزيد اي زون في لا بارتيسيون اللي طلب الكليان. اذا لحد الان خلقنا 3 ديال لي بارتيسيون. واش سالينا؟ لا مازال ما ساليناش. الا جينا نارميو بالكلافي غادي ارمي اريا واحد، ياك
اريا واحد. الا فتحنا هاد لا زون الثانيه، الا فتحنا لا زون الثانيه هادي مثلا، ما غيطرا والو. علاش؟ لان كيجي بار ديفو لو كلافي كي اكتيفي فقط لا بارتيسيون 1. دابا غادي نمشيو لي زوبسيون دهاد الكلافي هذا، هاد الكلافي هذا. دابا هنايا عندنا واحد كلافي ساهل باش نعرفوه. غادي نمشيو للكلافي، غنمشيو للديسبوزيتيف. ديسبوزيتيف هو الاخراني. اوكي. ديسبوزيتيف شنو عندنا؟ عندنا ديسبوزيتيف ديسبو الكارت مير هي هذه دائما كتجي لادري اي دي ديالها 01. حنايا غادي نمشيو للثانيه اللي هي ال سي دي، الكلافي ال سي دي. اوكي. وغادي نمشيو بارتيسيون ا هي هو اسوسي الى مكوشيه. الا مشينا للبارتيسيون الثانيه غنجبروها ديكوشي، بارتيسيون الثالثه ديكوشي. اذا غنمشيو بارتيسيون 2 ونعطيوها له، ونمشيو بارتيسيون 3 ونعطيوها له. دونك ها هو عنده لاكسين 3 دي بارتيسيون، ونعملو اوكي ونخرجو. دابا الا جينا نارميو ارمومون توتال، ها هو قلنا جروب شنو، واش نارميهم كاملين او لا تارمي غير واحد لاريا. الا بغينا نارميهم كاملين كنعملو زيرو، ما تارماش يخرج. الا بغينا نارميو كلشي كنعملو زيرو. اريا 2 ارمي، اريا 3 ارمي، اريا واحد حتى هي ارمي. صافي. نديزارميو عاود كلشي، نديزارم كلشي. اريا واحد ديزارم، اريا 2 ديزارم، اريا 3 ديزارم. ودابا الا جينا نارميو ارمومون توتال، غيعطينا لو شوا واش نارميو اريا واحد او لا اريا جوج او لا اريا ثلاثة. هادو اريا واحد اريا جوج يعني بارتيسيون 1 بارتيسيون 2 بارتيسيون 3. مثلا نارمي غير بارتيسيون 3 مثلا، نعملو اوكي صافي ونخرج. اذا بارتيسيون دابا بارتيسيون 3 الي ارمي. نجي نفتح بارتيسيون 3، هيا دخلت اون الار. ديزارمي، يقول لي ديزارمي بارتيسيون 3. اوكي صافي بارتيسيون 3 ديزارمي. دابا في حالات اذا ما كان عندنا اكثر من كلافي، ملي كنجيو ندخلو للديسبوزيتيف كيعطينا الاي دي. اش من اي دي ديال الكلافي؟ واش كلافي هذا ولا هذا؟ ما كنعرفوش الاي دي ديالو. هذا كنسولني عليها واحد السيد. الاي دي ديال الكلافي غتلقاه دائما غتلقاه لداخل. الاي دي الكلافي كيجي هنايا لداخل، دائما كيجي لداخل. هذا هو الاي دي ديال الكلافي. وكذلك لي كارت ديكستونسيون ديزون حتى هي كتجي فيها هاد التيكيه لاصقه. اما الاي دي ديال لا سونترال لا معروف، هو الاي دي ديالو مثلا ليدونتيفيون عنده واحد. هذا دائما كيجي ديسبوزيتيف واحد كما شفنا هنايا. الا جينا ندخلو ديسبوزيتيف اوكي. هذه قلنا ليدونتيفيون 01 دائما ديال لا كارت مير. عاد كيجي الثاني ديال الكلافي اي سي دي. الا كانوا عندنا جوج دي كلافي غيطلعوا لنا هنايا دو ديسبوزيتيف اي سي دي، والثالث ديسبوزيتيف اي سي دي. هنا ديسبوزيتيف اي سي دي فيد. باش تعرف مثلا الديسبوزيتيف هذا مثلا ديسبوزيتيف نيميرو 2 اي سي دي، كتعمل له اوكي. ايدي ديالو هو هذا نيت غتلقاه في التيكي اللي لداخل في الكلافي. هنا باش تقدر تفرق ما بين كلافي 1 وكلافي 2. مثلا غادي نارمي لا زون 1 ولا زون 3. ارمومون توتال، اريا واحد اوكي، اريا 2 لا، اريا 3 اوكي صافي ونخرجوا بحالنا. اذا غادي نفتح لا زون 2. لا زون 2 ها هي تحلت والو.
كيعطيني تما، كيعطيني لافيشور، كيعطيني لا زون دو اوفير هنايا، لو سيستيم ارمي ولكن لا زون دو اوفير. الا فتحت لا زون 1 اديكلونشي، ها هو ديكلونشا بارتيسيون 1 اون الاين. ما نطولش عليكم، نكتفي بهذا القدر. هذا الفيديو القادم ان شاء الله غادي يكون هو زوين، غادي يكون على لي سيرين، عاد تو معاود طلبوهم لي الدراري في الكومونتير. جميع ما كيتعلق بلي سيرين غادي نطرحوه غادي بحال والو غادي ان شاء الله، اذا عندي الوقت في العشيه الايامات عندي شويه د الوقت. لي سيرين سواء سيرين اوتو اليمونتي، سيرين انتيريور مكونيكتي في سورتي سيرين، ولا مكونيكتي في سورتي بي جي ام 12 فولت 220 فولت، يعني جميع اسرار لي سيرين غنتكلم عليهم غادي ان شاء الله. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.